شيء. دور لي يا اخويا احمد شي تورني دور. اي بالله شنو كان عشيرة. دور اخويا دور. انت ولا انا؟ الدرب ولا صاحبي ياك العشيرة. هاكا العشيرة. العفو على اللي تلفو ما حنا كنتكيفو غير كنتبوقو. كاينه ولا ما كاينه؟ كاينه ولا ما كاينه نكونوها ونربوها. طلقنا مش دويس ديال الجلسة. تصنت العشير واحد دويس ناضي. عمر الكاس عمر الكاس ويا المبلي وعمر الكاس عمر الكاس تيدوخ الراس ويا برمان عمر الكاس سربيني خلاص مسقي العطشان عمر الكاس تيدوخ الراس ويا برمان. وجرب اصاحبي جرب اصاحبي جرب سكرتيرة ماشي انت سكرتيرة. انا سكر كاع سكر عاود الوقت. ويلا اخويا احمد نتحركوا فحالنا راه الباشطاح اصاحبي. جا ماجي تجلس بلاتي وما بقى فيه والو اصاحبي. دراري غلي غلي انا اللي نتزوج انا اللي نتزوج. والله يسهل عليك اخويا احمد. امين. نتمناو التوبة عمي. جلسي هنا. لا خلاص حنا راه الباشطاح. يلا نمشيو نتكاو فحالنا. يلا خويا يلا يلا العشير يلا العشير يلا. كريم كريم نوض اصاحبي راه الصباح افين غتمشي. احمد احمد نوض اصاحبي الصباح. نوض اخويا. افين يلا مشينا. ايوب زيد اصاحبي اش عندك؟ مالك اصاحبي اش عندك؟ علاش وقفتي؟ اش ما بان لكم والو اصاحبي؟ اش يبان لينا اصاحبي؟ يلاه نتحركوا. وعليها انت باقي ما كاملش هاد الصباح. يلا يلا نمشيو بحالنا شايفانا. يلا يلا. الشمس اصاحبي. وما الشمس اصاحبي؟ الشمس هي الشمس. ولا اصاحبي والشمس ما خصهاش تشرق من تما. شي العشير وماشي معاك الشريف. لا حول ولا قوة إلا بالله، الشباب ضايع مسكين ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وياك لاباس الشريف. السلام عليكم الشباب. وعليكم السلام. وعليكم التسع. شي حشوم عليكم وليداتي، كتضيعوا الصحة ديالكم، كدوزوا الوقت ديالكم فهادشي غيضركم في صحتكم، في فلوسكم، في الاخلاق ديالكم، شي ماشي في الصالح ديالكم وليداتي، ساليو منه، راه شي ما كيسلكش هادشي. واش حنا عمي دابا كنديروا شي حاجة عيب؟ هذا هو اللعب بيدو، هاد الحشيش وهاد الكرو وهاد البلية، واش عمر شي فادتكم شي حاجة؟ ما كتفيد والو، شي غير مضرات ومهالك. شي عمي فقيه، هادشي كامل اللي كنديروه غير باش نساو المشاكل ديالنا. شتي شي يا ولدي، هادشي كيزيدك هموم على هموم، هادشي كيغرق في المشاكل، المشكل كيجبد مشكل، غارق في المشاكل. الراس اللي ما يدور كوديا. تصوروا وليداتي تجيكم موت في اللحظة هادي وعلى هاد الحالة هادي، كيفاش غيكون المصير ديالكم؟ تصوروا وليداتي تمشيو تنعسوا تموتوا على هاد الحالة، سكرانين محشين ما مصلين شاي، وتقوم الساعة وتطلع الشمس من مغربها، حين قال الله سبحانه وتعالى: يوم ياتي بعض ايات ربك لا ينفع نفسا ايمانها لم تكن امنت من قبل او كسبت في ايمانها خيرا. كون باب التوبة تسدت وقامت القيامة، لا حول ولا قوة الا بالله. الله يهدينا ويهديكم ويتوب علينا وعليكم. السلام عليكم ورحمة الله. وتلقاو الشمس شرقات من المغرب ديالها، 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 وتلقاو الشمس شرقات من المغرب ديالها. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.